السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم خير. نبدا الفيديو ديال اليوم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. معنا يا سيدي واحد الناس، سلمى، شوفوا كي ولات تصلع نبي. السلام عامين عليكم. ما صورات معايا، قربي لهاد الجي. Hola iedereen، السلام عليكم. المهم غادي ندير واحد الفيديو من بعد انا وسلمى، غنقول لكم كيفاش حتى ولات هكذا وشنو المجهودات اللي دارت وشي هذا. ما شاء الله طيحت بزاف المهم خليها مفاجأة. نخلي لكم مفاجاه، وغادي نعطيكم حتى الاقتراحات وشنو دارت وهذا، وربما سميتو التجربة ديالها غادي تنفعكم حتى نتوما وغتقول لكم بالضبط شنو عملت وشنو هذا. اليوم جايين البنات غادي نوريوكم داكشي اللي شرينا ديال الدفوع ديال العروسه، وغادي ان شاء الله غادي نقدوه وغادي نديروه. المهم خليكم معنا وحده وحده. المهم ميلوده غتسلم عليكم، حتى ميلوده راه شحال هادي ما صورات معايا. السلام عليكم، السلام عليكم على المشاهدين كاملين وخليكم معنا. انا ما كنعرفش نهضر في الكاميرا، ما كنعرف، ما عندي حتى شي حاجة نقولها. يلا السلام عليكم، خليكم هذه معنا. خلاص، هذه المقدم ديما كتصور معنا. يلا نبداو. نبداو البنات نشاركوا معكم داكشي اللي شرينا للعروسه، لان في الخطوبة علاش غنشارك معكم هادشي هذا؟ لان الدفوع ديال الخطوبة دخلوا عندي تقريبا شي 40 بنت، العيالات. انا كنقول البنات راه العيالات في الثقافة ديالي اللي عندهم يعني امهات عندهم الدراري اللي كانوا مقبلين على الزواج، وكانوا بزاف مساكن كيقولوا لي حنا كنا كنتسناو كنشوفوا شنو ديتي نتيا سميتو في الخطوبة وشنو ديتي في الدفوع وهذا، باش حتى حنايا غنديروا مع ولادنا. للاسف انا كانت المهم الضغط وسميتو هذا ما قدرتش نصور حتى شي حاجة حتى ديت الدفوع. عاد ملي بديت كنقرا دوك التعاليق المهم بقى فيها الحال، ما قدرتش نصور لكم، ولكن داكشي باش دابا جيت نصور معاكم داكشي اللي غنديو للعروسه ان شاء الله. وغنبدا لكم بالسميتو الكبيرة. نبداو ولا بالصغير الكبير ولا؟ ماشي مشكلة، يلا نبدا بالصغير الكبير. هانتوما البنات، اول حاجة هادو هما اللي كنت صورتكم في الفيديو اللي فات الا عقلتو، هادو هما. المهم شنو هانتوما داك النهار قلت لكم ما لكمش داكشي اللي فيه الداخل، ولكن دابا غادي نوريكم وحده وحده. وما غيتحط حتى المور العرس. تعال، ما الا حطيناه دابا راه ممكن هاد الريحة هادي ديال جيمي شو. البنات اللي كيحماقوا على بارفوم راه عارفين هاد البارفوم كي دايرة وهذا. خلاص، وجبت ليها المكانة ديال ميشيل كورس هو مايكل كورس. مايكل كورس. مايكل كورس ها انتوما. وجبت ليها هاد كحل شي الكرسي فيها؟ هاد الكرسي هذا. هيا حيدي يا وشت. جبت ليها هذا هو هذا السات هذا العقيق ديالو، كريستالات كيف ماشي diamant ماشي هذا حقاش. وجبت لها هذا الخاتم هذا خديته لها، هذا فيه diamantjes والذهب. المهم ولكن صغير بزاف، ماشي زعما شي حاجة غالية، ولكن المهم غتسمعوا ال diamant تقولوا داكشي في الدفوع ديال الخطوبة ما شاء الله كان داكشي غالي وداكشي زوين وداكشي هذا. دابا الدفوع ديال الحنة وصافي لان راه خدات الصداق ديالها كما كتشوفوا، شرات الذهب ديالها. جا سلمى وقيله تجي، راه الناس متوحشين يشوفوك. جيتي انا ديما كيشوفوني. نطلع فيها فقط. وخديتي هادشي ديالها ديال شانيل، خديتو لها درت ليها ال commande عند واحد البنت. دابا نخلي لكم سميتو ديالها الا بغيتو ديروا عندها. فيهم حويلقات كيف كتشوفوها نتوما ديال شانيل، ما كيبيضوش وماشي ذهب، مع السلسلة ديالهم ها نتوما. دابا نخلي لكم البنت منين خديت هادو، انا براسي عجبوني وقلت واقيلا ربما ان شاء الله من بعد يفوت العرس نجيب حتى وحده لراسي. ها نتوما ها هما، وكاينه حتى الدبيليج ديالها ها نتوما. ندخل خليها خي اوطباك سلمى. ها نتوما هاد الدبليج ديالها حتى هو ديال شانيل. بالنسبة انا كنشوف الناس ملي كنكون مثلا في شي عراضه ديال الحنة ولا هذا، كنشوف مثلا الناس كيجبدوا داكشي الحنة داكشي خفيف وهذا، وحتى انا حنا درنا داكشي خفيف، ما درناش داكشي داير بزاف، يعني ماشي غالي بزاف. يا كاينه بقات هاد، كاين هاد الكورميطه هادي عجبني اللون ديالها، حتى هي ما كتبيضش كتبقى بحال هكذا، وحتى هي اسم ديال مايكل كورس، مع الساعة ديال مايكل كورس ديرها. هادشي اللي كاين هادو صافي درناهم ياك البنات. اوكي وغتحطيهم في هادوك الصناديق؟ من بعد غنحطوهم هنايا ديك الساعة غادي نوريكم. هادو هما ديال بلاستيك. الا شفتو في الدفوع ديال الخطوبة جبنا هادوك ديال البيراميدا الكبار ديال سميتو بحال الميدا عاملين، ولكن دابا جبت انا هادوك غادي يبقاو عندي. باقي تبارك الله الدراري في العائلة غاديين يتزوجوا باقي هذا، وقلت غنديرهم هنايا، عندهم هاد سميتو هادو مزيونين غادي نحطو فيهم. ما ديريش فيهم دابا طو. ملي غنسالو الفيديو غادي نحطو فيهم. وهذا الصندوق الثاني كيف كتشوفوا ها هو، نقول لكم شنو فيه كاع. هذا شوية كبير على الاول. كاين هذا الصابون هذا، شوفوا شوفوا غير ديك الشوشيات عجبوني فيهم الشوشيات اكثر. هذا سميتو هذا الصابون هذا. ركز شوية على اللون الخضر لحقاش الحنة. وهذا الصويك هذا ها هو كيف كتشوفوا. وخلاص جبت هذه ديال ريتويل، وجبت حتى المهم دابا نوريكم ال paquet ديالها الاخرى. وخلاص الصابونات وداك الشيء ديال Dove وهذا، وحتى العروسة كتحماق على Dove، داك الشيء باش جبنا ليه Dove. وهادو خلاص البيجامات. لا ما تخليهم. هادو البيجامات ديال الناس كيف كتشوفوا، هي وحده فيها خمسة ديال deux pièces ديال خمسة، هادو هما 5 pièces. 5 pièces. OK نرجع هادشي هنا ديك من بعد غنديرو سميتو الصنادق. الصنادق. اييه المهم بغينا نشارك معكم هذا الشيء هذا، ماشي حتى يمشي عند العروسة عاد ديك الساعة ما تبغيش العروسة تقول لك لا ما نرجعوش ولا هذا. خلاص هذا الباليزه الكبيرة، نزل لكم شوية الفوق باش تشوفوها نتوما. هذه الباليزه الكبيرة ثقيلة. هكذا او ثقيلة، وليت راه فيها الثقيل النيت. المهم البنات اش غنقول لكم، هاد الجلابه دفعتها في المغرب باش تعرفوا، والله يا البنات الى 20,000 ريال، ولكن عرفتوا واحد الخياطة واحد سميتو واحد، زعما ديك الخياطة حشمتني بالمعقول، زعما راه لان التصويره اللي صيفط ليها دابا نوري لكم، دابا نصور لكم التصويره اللي انا صيفط ليها. شوفوا هي الخياطة اللي دارت ليا، ما بغيتش نهضر معاها، ما بغيتش نقول لها شنو درتي، ما بغيتش. المهم هي فيها normal، فيها جوج، زعما فيها هذه كتمشي لتحت deux pièces زعما تحت والفوق، وخديناها بسميت. دابا غتشوفوا الفوق الفيديو اللي انا صيفط ليها وكيفاش بحال داكشي ديال علي اكسبريس، لا علاقة، لا علاقة بالتصويره ولا بالواقع ولا بسميتو، ولكن انا غنديها للعروسه ما عندي ما ندير، لان جلابه شوفوا عطيت فيها 20,000 ريال، جوج ب 40,000 ريال، وحده ليا وحده ليها، ولكن الخدمة zéro. هادشي اللي غنقول لكم. وخلاص هادي نيت ديال ريتويل، ريتويل هي ركز على الخضرة، تقولي لي البنات لحقاش الحنة ركز على الخضرة صافي. وهذه المراية هذه زوينة هذه، غزاله. هذه المراية هذه خلاص خديتها من واحد المحل، المهم كيبيع هادشي ديال اللوكس هذا كيف كتشوفوا، زوينة. المهم وهذا الصويك هذا كيمشي مع هاد الصبيبيط، هو هي ما عندهاش مع داك الصبابط عاليين ما كيعجبوهاش كاع، هادشي اللي كيعجب لها. ها هو هذا اش من سميه هذا، والله ما واش كنقرا. المهم هادو هما نوري التقشيطه. هادو خديتهم ليا بلاتي تنوري التقشيطه، عاد نوري هادوك. وهادي خلاص هادو، يا هذا القفطان التحتاني تاع التقشيطه، هادي التقشيطه ديال النخوه كيف كيقولوا. التقشيطه زوينة. لا زوينة. هادي التقشيطه تخدمات في المغرب وكانت خدمات. المهم هادي ال commande للعروسه نيت كيف كتشوف كتمشي هادي لتحت. هادوك دابا اللي ولاو دابا كيكونوا محلولين ديال الناس يدير هكا يديك شتي هذيك تما هذه هكذايا فهمتي. وحتى الخدمة زعما ديال الخدمة ديال المعقول وفيها لا زوينة. لا تكشيطه غزاله، والنيت اللون الاخضر على حساب الحنة. ماشي. وهذه الحزام ديالها. هذا الحزام ديالها. هذا الحزام ديالها. فيها ثقيلة بالعقيق. لا ثقيلة زوينة التكشيطه صراحة، غزاله غزاله. اللي غيلبسها ولا لو كان صيفطها شي واحد يخدمها ليا في المغرب 16 كيلو. هانتوما هذا هو الحزام ديال التكشيطه. وهادو خلاص هادو اللي جبتهم داك النهاريات، هادو كيمشيو مثلا مع دابا بزاف البنات ملي كيمشيو مثلا حتى الحوانت البنات كيمشيو كيكراو التكاش كيلقاو حتى هادشي كيتكرا، ولكن انا شريتهم ليها قلت تكون مثلا معروضة لشي عرس ولا هذا راه غندير بحال هكذايا فيها الحوالقات هادو جبتهم من بلجيكا البنات، نهار مشينا لبلجيكا من تما جبتهم رخاصين ماشي غاليين، واقيلا كانوا 20 ولا 25 يورو كنظن، يا ما كانوش غاليين بزاف. بلا الحزام، الحزام لا لا الحزام جبتوها بارك، الحزام اللي درتو الحزام ديال الذهب. شنو كان اخر؟ كنظن هادشي او يا داك النوار ديال داك النهار اللي كنت وريت لكم الى عقلتو، قلت لكم راه مازال غادي نعمرو. ها انتم البنات ها هو امين وسلسبيل، ها انتم. ولكن هذا الخيط هذا غادي نحيدو مازال. وتقدرك من بعد زيدي الميكا تكون كبيرة من هنا، هذه كتكون شوية قصيرة. OK، ندير وحده اخرى. زيد. ندير وحده اخرى الا كان هذاك هو. هانتوما البنات، واللي بغات البنات دير شي commande ديال هادشي انا كنصايبهم، اجيو نصايبهم ليكم. هذاك فالنتاين ولا ما نعرف، ولا شي زواج ولا شي عراسيه ولا هذا، وندير لكم الثمن مناسب. غادي نبقى نصايبهم ان شاء الله. ايوا البنات، هذا هو سميتو اللي دابا اللي شاركت معكم. ايوا هادشي اللي كاين. خليو لينا في التعليق ديالكم شنو كديروا نتوما في الحنه، وشنو شنو الحوايج اللي كديروا، شنو هذا وشنو باقي الحوايجات الاخرين بحال الحنة في كميمسات وهذا الشيء وهذا. ايوا ان شاء الله راه غادي نشارك معكم وحده وحده كاع الحوايج ان شاء الله اللي غادي نديروهم. المهم اليوم بعدا اول فيديو من بعد عامين مع سلمى. هادشي اللي كان. وقولي بعدا كي جاتكم سلمى. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الفورمة الصلاة عندي، شوفوا ما شاء الله، ولكن خدمات على راسها. هادشي اللي كاين. ومن بعد غادي ان شاء الله نتلاقاو ونديروا فيديو غير انا وسلمى، وغتعاود لكم داكشي كامل اللي كيفاش دارت، كيفاش هذا، كيفاش حتى ولات في هاد الفورمة ما شاء الله. كنتقديه هكا toch. Wat hè? Je was mijn gewicht. Ja, ongeveer wel. Ja. Ja, maar dat vond die ook mooi. كان حتى الغلط جا معاها البنات ولا لا؟ ما تقولوش ليا ما جاش معاها، حتى الغلط كان جا عليها. وان شاء الله نهار الحنة عندنا ان شاء الله نهار الثلاث عندي الحنة في الدار عندي. الخميس ان شاء الله غادي نديروا الحنة عند العروسة، غادي نمشيو عند العروسة ديك الساعة غادي نصور لكم البنات شنو لبسنا وشنو شرينا وتكاشط وهذا، ان شاء الله نشارك معكم كلشي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، وان شاء الله كذاك انا ما كنهضر وكنقلب على واش غنطفي التليفون. ja، ايوا هادشي اللي كاين البنات. صوري كدا عاوتاني. لا لا، مازال ja مازال. المهم حتى تعمريهم. ملي غادي نعمل ان شاء الله هاد الصنادق كيفاش غادي يجيو مزوقين وهذا، غادي نصور لكم ديك الساعة لكم واحد سميتو قصيصر. وملي غنديرو ان شاء الله عندنا نهار الحنة غادي يمشي معنا امين، غادي يصور، غيتصور مع العروسة شوية. قال هو كيف ما بغيتي لا حنة لا والو، ما بغاش. يكون كيقول ندير داكشي احمر في قال لك waarom moet ik die troep op mijn hand؟ قلت له اسكت، ال troep هو داك حاشاكم لا الوسخ في يدي. قلت له ماشي الوسخ هذيك، راه الحنة راه مزيانه خصك ديرها. وقال خصني نديرها وما بايناش. قال كنمشي للخدمة. قلت له عادي راه OK، الهولنديين ما عارفينش داكشي، ديك الساعة كنشرح ديال ليهم. الرجال كيديروها في الحنة، كيسمعوا ديال العيالات. نيشان. هاي كيديروها حتى الرجال. يا كيديروها حتى الرجال. غنمشيو ان شاء الله عند العروسة، غادي غيمشي حتى هو وكان هو غيتصور وهذا معاه شوية في الحنة وغادي يخرج بحالاتو. بالنسبة للتقاليد ديال الريف ان شاء الله ديالنا، normal كيديروهم في الزار، كيديروهم في الدار ولا غير مع بين العائلة، العمام والخوال وداك الشيء. ولكن حنا هاد المرة غنديروها ان شاء الله في القاعة، داكشي ديال الريف. البنات الريفيات اللي معايا راه عارفين داك سبحان رازق سبحان الخالق وداك الشيء وهذا. غنديروهم ان شاء الله تما في القاعة، وحتى داكشي غادي نصور لكم ان شاء الله. المهم غنصور لكم كل شيء، ودعواتكم معنا وربي يكمل بالخير والعقبه ان شاء الله البنات كاملين والوليدات كاملين اللي باقي ما مزوجين، ربي يسر لهم ويسهل لهم. هادشي اللي غادي نقولوا. المهم نخليكم حتى نقدوا هادشي وغادي ان شاء الله نرجع لكم، اولا نقول لكم بسلامه. غنصور لكم هذاك الفيديو بلا ما نرجع لكم، ما نعرف مازال ما عارفاش. ايوا البنات كما قلت لكم هذا هو الدفوع اللي شفتوه في الفيديو اللي فات، ها هو. هانتوما كيجاو شديتهم بهاد السينت هادي وخلاص. الحاجة الكبيرة درتها هنايا، ها هي.